بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين يا مفتح الأبواب. يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين ويا مسبب الأسباب. يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين ويا مقلب القلوب والأبصار. يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين ويا غياث المستغيثين. يا وهاب يا رزاق فانصرنا فإنك خير الناصرين ويا دليل المتحيرين. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين ويا مفرح المخزونين. يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين. أغثني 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 يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين. توكلت عليك يا ربي يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا رب يا رب يا رب يا الله. يا وهاب يا رزاق فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني. يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين. إلى نفسي طرفة عين وأصلح. يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين. لي شأني كله لا إله إلا أنت. يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير
خير الفاتحين يا مفتح الأبواب يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين ويا مسبب الأسباب يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين ويا مقلب القلوب والأبصار يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين ويا غياث المستغيثين يا وهاب يا رزاق فانصرنا فإنك خير الناصرين ويا دليل المتحيرين يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين ويا مفرح المحزونين يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين أغثني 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 يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين توكلت عليك يا ربي يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين يا رب يا رب يا رب يا الله يا وهاب يا رزاق فانصرنا فإنك خير الناصرين يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين إلى نفسي طرفة عين وأصلح يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين لي شأني كله لا إله إلا أنت يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم